جيبي حبة بيض وارواحي نديرو أروع حلوة وأبن حلوة في ال moule الأسطوري. سلام البنات، وش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جبت لكم هاد الحلوة البنينه الخفيفة اللي حسبت لهم بسبوسه من كتر الخفة تاعها والبنه تاعها، وبمقادير موجودة في كل بيت. نبداو على بركة الله الوصفة تاعنا. جيبي récipient، جيبي حبه بيض بدرجة حرارة الغرفة. نقول لكم دائما البنات كي تستعملوا البيض ما تجبدوش من فريجيدير وتستعملوه، يكون بارد راح يفسد لكم الحلوة. استعملوه بدرجة حرارة الغرفة. نزيدو هنا نص كاس تاع سكر عادي ونبقاو نخلطو فيها هكا حتى يذوب لنا السكر تاعنا. انا هنا البنات حبيت نستعمل ال goût تاع noix de coco، اصلا راح ندخل فيها noix de coco، وحبيت هاد الحلوة يغلب لي فيها ال goût تاع noix de coco. تسمى انت لما تحبيش noix de coco تقدري تبدليه بالكاوكاو، ولا تقدري ما ديريش كامل noix de coco، ما ديريش كامل الكاوكاو، ديريها simple تجي خفيفة وبنينه تاني. هنا درت شوية la vanille، كيف كيف ما عندكش la vanille تقدري ديري قشور الليمون ولا قشور البرتقال ولا كيما حبيتي. قشور الليمون يتوالموا بزاف مع noix de coco ويمدوا goût بزاف بنين. نبقاو نخلطو هكا حتى نحسو السكر تاعنا يكون دابنا من تحت، حتى نحسوه بلي ما كاش لتحت سكر، خاطش لا بقى السكر ما يذوبش في الحلوة، الحلوة تاعنا راح تجينا يابسة ما راحش تجينا طرية. هذا هو السر تاع كاين ناس ما يذوبوش السكر ويقول لك الحلوة جاتنا يابسة، خاطر السكر يا مدام ما دوبتيهش راهو مازالو هكا على بها يبس لك الحلوة. هنا نزيدو لها نص كاس تاع زيت. شوفوا البنات انا كيلت بهذا الكاس كلش درت نص نص نص. نتوما حبيتو تضعفوا المقادير، يعني ديروها في سنيوه اكبر من هذه، ضعفوا المقادير وديروها، يعني كاين اللي عندهم عائلة كبيرة وكاين اللي يحبوا حاجة تقطع لهم بزاف. انا هادي درتها، تقدري ديريها صبيحة العيد ولا ديريها القهوة تاع العشية ولا قهوة تاع الصباح، واللي تكون عنده عائلة صغيرة برك هكا، يعني هكذا في ال moule الاسطوري. وراهي قطعت لنا كمية ما شاء الله. هنا بعد ما درت الزيت وخلطت هكا bien، نبدا ندير هنا زدت زوج مغارف noix de coco، يمد لنا طعم وبنه ما شاء الله. سيوها البنات وعطوني رايكم. حاشا اللي ما تحبش noix de coco تقدري ما ديريش كما قلت لكم في اول فيديو. بقيت نخلط كهكا في noix de coco تاعي. من بعد بديت نزيد في الفارينه تاعي. انا تشوفوا الفارينه راهي مغربله، بصح هكاك نعاود نصفيها فوق الحلوة. قلت لكم دائما نحب نزيد نصفيها فوق الحلوة. بقيت نغربل فيها ونلم في العجينة تاعي. الفارينه البنات ما نقدرش نعطيكم الكيل exact، كل وحده كيفاه الفارينه تاعها. كاين الفارينه اللي تشرب وكاين اللي ما تشربش، كل وحده كيفاه. هنا زدت لها paquet complet تاع la levure، نفتحوها هكا دائما la levure افتحوها، خاطش كاين اللي يعني كاين شوية la levure تقعد شاده في ال sachet. ونبقاو نلمو في العجينة تاعنا. انا هنا دوك نحي ال fouet ونخدم بيدي احسن واحسن. البنات العجينة هذه ما تسحقش دلك ولا، لموها فقط. جميع حلوة، جميع صابلي، جميع اي حلوة في العالم ما تتدلكش، اي حلوة تتلم فقط. بقيت ندير في الفارينه نغربل فيها ونلم في يدي فقط. ملاحظة برك، هنا راني درت noix de coco، على بالنا بلي noix de coco ينشف العجين، ما لا العجينة تاعنا ما نشفوهاش بزاف بزاف بالفارينه، نخلوها تلصق في يدينا كيما انا خليتها تلصق في اليد. خاطش لا درنا لها noix de coco زدنا نشفناها مليح بالفارينه راح تجيكم بزاف يابسة. هنا كيما راكم تشوفوا انا راني ما استعملتش المايزينا، هكاك وجاتني طرية تذوب في الفم. البنات اللي لحقت حتى لهنا، نتمنى حبيبتي تدعميني ب j'aime و commentaire واشتراك في القناة فضلا وليس امرا. البنات تعليقاتكم يعطوني طاقة ما تخيلوش شحال باش نحب نزيد نبدع اكثر، نحب نطيب، نحب نحط لكم les j'aime تاعكم، المشاهدات تاعكم، ال partage تاعكم، هادو كامل يحفزوني باش نزيد نعطيكم وصفات وافكار ونجيب لكم افكار اكثر واكثر. البنات هنا جبت ال moule الاسطوري تاعنا، دهنته بشوية زبدة وشوية فرينه ودرت فيه هذيك العجينة وبقيت نمشي فيها كيما تشوفوا هكا بيدي. علاه قلت لكم ما تيبسوش العجينة، اصلا كون يبسناها ونشفناها بالفرينه ما راحش تقدر تمشي لنا في ال moule الاسطوري. بقيت نشف فيها، عفوا نمشي فيها هكا مليح باش الاجزاء كامل تكون متساوية، باش كي طيب لي ونقطعها حبات ما تجينيش حبه كبيرة على حبه ولا حبه خشينه وحبه رقيقه، يجوني كامل نفس السمك. انا هنا بعد ما مشيتها مليح جبت المعجون ودرت فوقها المعجون، مشيته مليح مليح فوقها. وهنا تقدروا تزيدوا لها واش حبيتو من الفوق، تحبوا تزيدوا لها noix de coco كيما انا درت لها noix de coco من الفوق. قلت لكم نحب ال noix de coco، بما اني درتها بعطر noix de coco ودرت فيها لداخل noix de coco، قلت عليها لا لا نشبعها من الفوق بال noix de coco، يعني يمد طعم بزاف بنين بالمعجون. ولا تشفاو الحلوة تاعنا تاع الزمان كامل بكري كانت كامل بالمعجون و noix de coco. هنا انا كي بديت ندير فيها في السنيوه كنت حليت للنار، يعني شعلت للنار ودرتها على نار قليله وخليت ال four يسخن، زدت لها كاوكاو effilé من الفوق ودخلتها طيب على نار قليله من الفوق ومن التحت، طيبتها من التحت قبل من بعد زدت لها من الفوق، طابت لي ما شاء الله من التحت كما راكم تشوفوا، جاتني بزاف طرية بزاف بنينه خفيفة، ويعني قطعت لي كمية ما شاء الله تقدري تشربي بها قهوة تخبيها حتى الصباح والعشيه. هذه هي الوصفة تاع نهار اليوم، نتمنى تكون نالت اعجابكم وبقاو على خير.